السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونون بخير يا رب. طبعا بداية المقطع اشكر كل المشتركين وكل المشتركات وكل اللي يتابعوني على هاي القناة، قناة مسلم كاظم. طبعا اشكر الجميع وبدون استثناء، الكل على راسي من صغير لحد كبير، الكل على راسي، واني ممنون لكم لاشتراككم، لتعليقاتكم، للايكاتكم، انا جدا ممنون لكم. طبعا شباب، انتم مثل ما تعرفون انا علوش اللي ادير هاي القناة، قناة مسلم. اليوم فتحت هاي القناة جديدة باسم خواطر علوش. هاي القناة خاصة بي فقط، بأي شي يخص الحب وخواطره. أكون ممنون لكم أي شخص راح يجيني يسوي لايك على أي مقطع اللي خاص بقناة خواطر علوش، أو اللي يشترك عندي بالقناة، أنا جدا ممنون له، اللي أتمناه من أصدقائي، من اللي قدموا تعليقات جميلة واللي حبوا شخصية علوش، اللي يحب يتواصل وياي على هاي القناة أكون جدا ممنون له. وطبعا هاي القناة ما صار فترة من فتحتها، ما صار بعض ساعات من فتحت القناة. هاي القناة مالتي نفس الشي نزلت بيها مقاطع. هاي المقاطع اللي نزلتها إن شاء الله راح أترك لكم روابط أسفل الفيديو، نفس الحالة أخلي لكم روابط بالتعليقات اللي هي باسم خواطر علوش. بسهولة راح توصلون للقناة وتسوون لايكاتكم وتسوون اشتراككم بالقناة، واللي أتمناه منكم أن تحاولون توصلون هاي القناة لكل الأشخاص اللي هي قناة علوش اللي هي هاي. أتمنى أعداد تصير عندي كلش هواية بالقناة مالتي الخاصة بي. طبعا أرجع وأقول مشكورين كلكم، 6000 شخص وكسور عندي بهاي القناة مالت مسلم. هاي القناة مالتي، خاف ناس تقول مو انت مو كذا، المهم هاي القناة مالتي وهاي المقاطع اللي انا منزلها، ومثل ما تعرفون اكثر من مقطع منزله انا ومسلم نحكي بيه بالقناة ونوضح صورة القناة. اكو بعض الشباب يجون عبالهم انا مسلم او مخ شخصية مسلم. طبعا هذا ابو التيشيرت الاحمر، وعندي بعد مقاطع جو اثنين يمكن اعتقد وضحت بيها بخصوص القناة. طبعا ذني المقاطع الاثنين. على كل شباب، طولت اني عليكم، اكون جدا ممنون اللي راح ينتقل وياي للقناة الثانية. وهاي القناة مات مسلم راح تبقى مفتوحة دائما، اي شي جديد راح ينزل بيها خاص بمسلم، واي شي خاص بعلوش راح تلقوه على هاي القناة ان شاء الله. طبعا ممنون لكم كل شخص شاهد المقطع هذا، وعلى راسي، ويا رب يخليكم ويحفظكم. طبعا ختام المقطع راح اخلي صورة مسلم على هذا المقطع، اعذروني بهذا القصد اللي غايبي. تحياتي للجميع وتصبحون على ألف خير، وطولت عليكم كلش، وارجع واقول ممنون للجميع كلهم ان شاء الله. يا رب احلام سعيدة لكم، واللي يصبح الصبح ويشوف هالمقطع اقول له صباح الخير، ومشكور لكم، تحياتي لكم علوش.